وكاميرا بلسان المغاربة اليوم سوف تنقل لنا أجواء إفطار جماعي لفائدة الأشخاص في وضعية الشارع عبر مبادرة من رواق التدفئة وتنظيم من الجمعية المغربية لتربية الشبيبة بشراكة مع المبادرة الوطنية للتنمية البشرية والتعاون الوطني بمدينة الدار البيضاء. اليوم احنا في الرواق التدفئه، طبعا الحال هذا الرواق مولاميج بشراكه مع l'INDH في دار السلطان. اكيد اليوم احنا في افطار من اجل فرحه وبهجة لهاد الناس اللي في الغالب جدا كيكونوا من ساكنات الشوارع، ولكن حنا كنهتموا بهم، كنهتموا بهم طيلة السنة. الافطار الجماعي ديال رمضان كنديروه داخل المقاطع هذا الرواق، وكذلك حتى les paniers خارج الفضاء الناس العابرين السبيل والمسافرين. الله أكبر، الله أكبر. عطونا الفطور مع اللي فينا والعشاء ديالنا والسحور، كينوضونا من النعاس على شوية هادي، مع اللي فينا فوق الجهد ديالنا، ما وصلنا حتى خير معاهم، حتى حاجة ما ناقصانا.